السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في وصفة جديدة وفيديو جديد. إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال بإذن الله. الوصفة ديال اليوم إن شاء الله غادي تكون des cupcakes مالحين، كيجيو رائعين سهلين في التحضير، كينفعوا les goûters، كينفعوا حتى الوليدات الصغار المدرسة، فهم سهلين في التحضير. نبداو على بركة الله. أول حاجة غادي نحتاجو، غادي ناخدو واحد ال bol غنديرو فيه 3 ديال البيضات بحرارة المطبخ، غادي نضيفو ليهم كذلك واحد المعلقة ديال الملح، معلقة صغيرة ديال الملح، وغادي نضيفو ليهم كذلك واحد 3 ديال المعالق صغار ديال السكر سنيدة، ولا معلقة كبيرة ونص ديال السكر سنيدة. السكر غادي يساعدهم باش انهم يختمروا، كذلك يتحمر لهم اللون ديالهم. غادي نستمروا، غادي نضيفو كأس ديال الحليب، غادي نضيفو قليل من الإبزار، غنديرو كذلك قليل من الزعتر ولا زعيترة اللي غادي نحكوهم شوية. هاد الوصفة سهلة في التحضير، ما كتطلبش بزاف ديال المكونات بحال الكيك، غير هو هذا كيك مالح اللي غادي نضيفو ليه علبة ديال الطون، علبة ديال الطون بالزيت ديالها، غادي نضيفو كذلك قليل من زيت الزيتون. هنا تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نضيفو العلبة ديال الطون بالزيت ديالها. غادي نضيفو هنا عندي فلفلة حمراء، فلفلة خضراء مقطعين طراف صغار، عندي زيتون حار، وعندي زيتون كحل، وعندي la dinde fumée مقطعين حتى هما طراف صغار. وغادي نخلطو المكونات جيدا، وغادي نضيفو ليها 2 ديال الكؤوس ديال الدقيق مع 2 ديال الخمارات من وزن 8 غرام، وقليل من الجبن احمر ولا الفرماج احمر اللي غادي نحكوه ونضيفوه لهذا الخليط. هاد les cupcakes كيجيو زوينين بزاف، غير جربوهم وخليو ليا الاراء ديالكم في les commentaires. الا كنتو اول مره غتشاهدوا القناه ديالي كنقول لكم مرحبا بكم، ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس فضلا وليس امرا باش توصلوا دائما بالجديد. ومرحبا باقتراحات ديالكم، ولا كنتو محتاجين شي وصفه مرحبا بكم. نتمنى تزوروا القناه فهي فيها وصفات زوينه بزاف، وكنتظر التشجيعات ديالكم كيف دائما. فهذا هو القوام ديال الخليط، وغادي نديروه في القوالب ديال les cupcakes. في هذا الاثناء كيكون الفران déjà سخون على درجه الحراره متوسطه، وغادي ندخلهم الفران حتى كيطيبوا، كيجي الشكل ديالهم على هذا الشكل، كيجي المذاق ديالهم رائع، الريحه ديالهم في الدار كتبقى رائعه، شي حاجه جديده وكنبدلو شويه من الحلو. الناس اللي كيبغيو المالح فهذه طريقه زوينه بزاف. نتمنى الوصفه ديال اليوم والفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم وجميع مواقع التواصل الاجتماعي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ووصفات اخرى باذن الله، وشهيه طيبه اعانكم الله.